البداية، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذه البداية بدأت من ساعة جدنا محمد بالهواري تلاقى مع سيدي بوحركات، جاء عندهم زاير في سيدي يوسف بالسلطان، وكرموه ولاد سيدي يوسف واستقبلوه، وداروا هذه الطريقة وهذا العهد ما بين ولاد سيدي يوسف جميعا. الكناديس هذا لهم يجوا حقيقة، وإن هي المجموع كاع ولاد سيدي يوسف. هذا الفصل نتاع الربيع اللي نجو فيه محبة ما بين ولاد سيدي يوسف وولاد سيدي بوحركات من ساعة جدنا قلت لك محمد بن الهواري وسيدي بوحركات، قالوا لهم تجيبوا لنا انتوما الحد، تجيبوا لنا الرعي وتدوا الحساب، انتوما تسقونا وحنا نسقوكم. ولاد سيدي بوحركات شرف، ولاد سيدي يوسف شرف. هذه المحبة تاعكم سالت لله وشكرا.